السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة زي ما انتوا شايفين عملت لكم وصفة كده خفيفة وسهلة للفراخ وجديدة كمان. يا رب تعجبكم. اتمنى تحطوا لي لايك وشير والاشتراك في القناة لو انتوا لسه جداد، وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. زي ما انتوا شايفين الاكلة كانت جميلة ازاي وشكلها حلو. طيب، احنا هنبدأ من الاول كده. احنا جبنا الفراخ، ده كيلو من الوراك جبته. طبعا في حاجات كده مش متنضفة كويس، فهغسلها واحطها في ملح وخل ومية. دي يعني دي اول حاجة. طبعا احنا بنشوف ايه الوحش اللي فيها وبنقطعه. الحتة دي انا مش بحبها عندي، فبقطعها زي ما انتوا شايفين اهو. بس في حاجات في الوراك مبتبقاش موجودة فيها، فبقطعها وبتأكد ان ما فيهاش اي حاجة وبغسلها. طبعا انا بعد ما غسلتها حطيت لها ملح وحطيت لها خل وادي المية، وهسيبهم في المية شوية لغاية لما احس ان هي نطفت. جبت بصلتين وقطعتهم قطع صغيرة على ايدي. طبعا انتي لو عايزة تعمليها على كبة برضو مش مشكلة. انا تقريبا عملتهم في الكبة متهيألي او على ايدي، مش فاكرة، بس تقريبا على ايدي. طبعا انا هنا جمعت كل الخضار اللي انا عايزة اعمله. طبعا الخيار ده هاكله جنب الاكل، فقطعته بالمرة زي ما انتوا شايفين 4 طماطميات بقطعهم قطع صغيرة، والفلفل بقطعه برضو قطع صغيرة. 3 فلفلات وقرن فلفل حامي بس. فبقطعهم قطع صغيرة كلهم. هي بصوا الوصفة سهلة جدا جدا جدا. كل حاجة انا اقطعها قطع صغيرة، والبطاطس برضو هقطعها قطع صغيرة. يعني هي شبه صينية البطاطس، بس نكهتها احسن واكلتها لذيذة عن صينية البطاطس. زي ما انتوا شايفين اهو، انا بس بقطع البطاطس وقطعت كل حاجة، وادي البطاطس. طبعا انا البطاطس بعد ما قطعتها غسلتها تمام، وهحط الفراخ بتاعتي زي ما انتوا شايفين اهو. بحاول ان انا اخليها مرتاحة في الصينية عشان خاطر تعرف تاخد سواها. وتقريبا كده خلاص انا خلصت. بحط بقى التوابل، الملح طبعا بخلي توابلي تبقى كويسة، وده كاري، معلقة من الكاري، والبابريكا، ونص معلقة من الكمون. طبعا الكمون انا ما بكترش منه عشان خاطر لو كترتي منه ممكن تمرري الاكل. ومعلقة من الفلفل الاسود ومعلقة من الكزبرة الناشفة. طبعا كانوا اخر شوية عندي فرحت حطيتهم كلهم. وهخلي التوابل دي كلها تنزل لتحت بشوية مية. طبعا لو عندك كاتشب ممكن تحطي، عندك صلصة ممكن تحطي لو حابة يعني. انا حطيت مكعب مرقة كمان، يعني نص مكعب من المرقة، وده اختياري، حابة ان انتي تحطيه عادي، مش حابة خلاص. بقعد اقلب في الفراخ لغاية لما تستوي. وزي ما انتوا شايفين استوت وبقت زي الفل ما شاء الله. يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. وان شاء الله اتمنى ان الاكلة تكون عجبتكم. جربوها بطريقتي مش هتندموا ابدا ابدا ابدا. طبعا انا عملت رز جنبيها، حابين تعملوا معاها اي حاجة تاني برضو مش مشكلة، بس الرز بيبقى جنبيها حلو برضو. اتمنى تكون الاكلة عجبتكم. وانتظروني في اكلات تاني ان شاء الله. ومع السلامة، اترككم في رعاية الله.